يلا انت الشيكة والدلة وانت الفنجان، وانت بس نظرة عينش تسوى النسوان. ويلي انت الشيخة والدلة وانت الفنجان، وانت بس نظرة عينش تسوى النسوان. يمش حلو غاليتي وكل يوم تزيد، يمش حلو غاليتي وكل يوم تزيد، انت الشيخة والباقي كلهن تقليد. نعم ارفع العلامة شوية. ايمن البجاري، ويلي ايمن، اول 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 اول. ايه يا ولد ابو حمد. ايه انت الشيخة والدلة وانت الفنجان، وانت بس نظرة عينش تسوى النسوان. ابو وليد ويلي عليك. انت الشيخة والدلة، انت الشيخة، انت الشيخة والدلة وانت الفنجان، وانت بس نظرة عينش تسوى النسوان. يا ايمان البجاري واسمع يا فلان، يا ايمان البجاري واسمع يا فلان، انت حبيب قلبي بدم الشريان. ويلي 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 ولد. ايوه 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 يا ابو حمد. احنا بالليل اللي يرهم قبره يدق بينا يحفر قبره، هذا الملعب وين اللي يقرب؟ الكون بكبره يشهد لي انا الاصلي وابقى الاصلي، الدنيا تعرفني بفعلي. احنا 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 بالليل اللي يرهم قبره يدق بينا يحفر قبره، هذا الملعب وين اللي يلعب؟ الكون بكبره يشهد لي انا الاصلي وابقى الاصلي، الدنيا تعرفني بفعلي. ولد يا ابو حمد. 5 دقائق بس الشباب يبردون قلبهم. ولد ولد يا ولي. اسمع تحية وسلام. آخر تحية تكون قريبة شوي. كم شركة الفنان ياسر الفراتي ملك دبي، الفنان ياسر الفراتي، الفنان ياسر الفراتي number 1 على دبي. تحية مني لعيون ياسر الفراتي. ايوه ولد.